ربخناها في الشواشيب لهنا. شتيح. شتيح ورديح للصباح. الجو تعطينا الجو نعطيك الربوخ. نبيع فوشيك في الحومه هكايا، شوية dynamique شوية فوشيك للصغار. الحاكم يرجع شكون عمل الفوشيك؟ قلت لهم بابا الزميل. بابا لا زميل لا وذني مسكين. شبيه صاحبتك عليك كبير؟ مش صاحبتي، اختي هذيك. اختك شبيه؟ كانت البر اول نهار جت فيه من الصفر و مقلقة برشا، ما تفهمش انا وياه. عليه ما تتفاهموش؟ فماش خوات في الدنيا هذه تو. كل واحد اختك حتى اختك كده هي بمصلحتها، كل واحد يحب مصلحته تو. احكي لي اختي، احكي لي اجواء رمضان عجبتك؟ اي تحفونه. نطول نمشي نبيع فوشيك في الحومه هكايا، شوية dynamique شوية فوشيك للصغار. تشرب الفوشيك معناها هكا. شوية فوشيك شوية جاكس شوية ديناميك ونخربقوها في الحومه ونرموا الفوشيك في وسط. مش اغبى انت؟ على الاخر. تحب الشغب. رميت عملت واحدة في اللاجار وقت البارح الحاكم يرجع شكون عمل الفوشيك. واه وما عطاهاش فيك؟ ما عطاهاش فيا. قلت لهم بابا الزميل. بابا لا زميل لا وذني مسكين. واش يخدم بوك شاع؟ بابا يخدم في شركة تاع رخام في حومتنا غاد. ماهوش زميل معناها. ماهوش زميل، نتمنيك. وسلكتها؟ ما يعرفونيش. هذه اختك جات ولا شنو؟ ما جا حد. تعمل في تصاور اختي تو، تعمل في shooting. shooting؟ اي منظر shooting هذيك. وصحابك اللي معاك؟ بنت عمتي هذيك وذاك ولاد حومتنا. عملتوا قهوة؟ عملنا ربخناها في الشواشيب لهنا. شتيح. شتيح ورديح للصباح. شنو تحب انت في رمضان؟ انا شنو الحاجات اللي تحبهم في رمضان؟ الجو. تعطينا الجو نعطيك الربوخ. تصنع الجو وحدك؟ ديما عامله جو وحدي انا. يعني. شهر رمضان شهر عباده ولا شهر شهوات؟ شهر عباده. تصلي انت؟ ايه علاش الكذب ليه ما نصليش؟ مالك كيفاش شهر عباده؟ نصوم ما نعرفش نصلي. ما تعرفش تصلي؟ تحيا تونس عمي، تحيا تونس. انا ربخناها في الشواشيب لهنا. شتيح. شتيح ورديح للصباح. الجو تعطينا الجو نعطيك الربوخ. نبيع فوشيك في الحومه هكايا، شوية dynamique شوية فوشيك للصغار. الحاكم يرجع شكون عمل الفوشيك؟ قلت لهم بابا الزميل. بابا لا زميل لا وذني مسكين.